السلام عليكم. دي شجرة المعمل. معرفتش طبعا اجيبها من فوق الا لما طلعت فوق السطح. ده مبنى قديم هنا كده 6 متر عند البلاط ده نهاية الدورين. مبنى قديم حكومي، فالدورين عاملين 6 متر، وادي متر سور يبقى 7 متر. فوق ال7 متر احسبوا انتوا المسافة دي، اعتقد مش اقل من 2.5 متر او 3 متر، لا نقول 2 متر مع 7 متر يبقى بقت 9 متر زي ما احنا قلنا. نمو 3 سنين. دي الشجرة البولونيا تومنتوسا. طبعا دي انا مش هعرف اجيب بقى الساق العدلة اللي تحت. الساق العدلة اللي هي 6 متر، فيها ساق عدلة 6 متر، وبعدين تاج مش اقل من 4 متر. يعني اللي انا شايفه كده الشجرة دي مش اقل من 10 متر في 3 سنين. ساق 6 متر وتاج 4 متر، يعني السنة الأولى مثلا 2 متر والسنة التانية 2 متر، لكن احنا هنقول على الأقل 9 متر. أنا طالع فوق السطح هنا عشان أقطع شوية ورق، آخد شوية ورق. احنا كده النهاردة 15/12/2012، النهاردة 16/12/2015، النهاردة 16/12/2015. هناخد شوية ورق عشان نحللهم ونطلع البروتين اللي فيه. احنا عاملين تحليل قبل كده في شهر 9 كان للشتلات، والنهاردة هنعمل تحليل تاني. طبعا حويصلات طلعت اهي في الخريف، عكس اي شجرة تانية بتطلع في الخريف وتزهر في الربيع، عشان كده بتزهر بدري في الربيع بدري، وعشان كده بنقول تقدر تعمل عليها منحى للعسل من تالت سنة، لان كمية الازهار السنة دي هتبقى كتير جدا. هي اي ربيع بيعدي عليها بتزهر، ولكن احنا بنقول ان اول سنتين بتبقى كمية الازهار، او اول سنة بالذات صغيرة، تاني سنة بتبقى متوسطة، تالت سنة بتبقى كبيرة جدا وكتيرة جدا. زي ما انتم شايفين الشماريخ اهي كل دي عندك عدد ازهار السنة دي هيبقى عالي جدا جدا جدا. ساعة ما تزهر هنيجي نصورها من هنا من فوق السطح، وهنشوف الازهار دي هتبقى عاملة ازاي. هقفل بقى الكاميرا عشان ابدأ اقطع الورق. مع السلامة.